معنا الجميلة الفنانة الراقية جميلة دمبية بدرية أحمد متواجدة معنا بخيمة أساطير. حبينا، كيف لقيتي الأجواء؟ والله الأجواء كلها حلوة، وجود الجمهور الحلو اللي قاعد يجي يتصور معنا، كثير فنانين وباربي دبي طبعا معنا. كيف أجواء رمضان معك؟ والله طبعا أجواء رمضان معروفة بالبيت، أنا دائما بالمطبخ، يعني المكان المفضل عندي. طب شو أهم الأكلات هيك، أشهر الأكلات اللي بتحبيها؟ كل اللي ببالك، رمضان ماكو شيء، يلا مفتوح الموضوع. لا عندي أكلات طبعا، بالعكس الأكلات البرياني أسويها والفريك واليريش. شهيتينا، حرام عليك. خلاص. والله يعني حرام، خلاص أي حدا بده عزيمة ما لنا غير، خلص عندها، خلص نحن أول ناس. إيه أكيد. كل عام وأنتم بخير باربي، thank you. We love you. Love you. تسلمي البمبي أنا.